مقدمة. إن حسن الخلق أثقل شيء في ميزان يوم القيامة، ومن الضروري أن يتبناه جميع المسلمين. وقد تأكد ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2003. بل إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أكد ذات مرة أنه أرسله الله تعالى ليتمم حسن الخلق. وقد تأكد ذلك في حديث موجود في صحيح البخاري الأدب المفرد رقم 273. ورغم ذلك فقد كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتمتع بفضائل ونعم لا تعد ولا تحصى، إلا أن الشيء الذي أكمله الله تعالى مباشرة هو خلقه الكريم. سورة القلم الآية 4: وإنك لعلى خلق عظيم. وقد ورد في سنن أبي داود برقم 1342 حديث يلخص الخلق الكريم للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهو أن خلقه كان القرآن الكريم. أي أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم اتصف بجميع الصفات الحميدة المذكورة في القرآن الكريم، واجتنب جميع الصفات الرديئة المذكورة فيه، فلا توجد صفة حميدة إلا عمل بها على أكمل وجه، ولا توجد صفة رديئة إلا اجتنبها على أكمل وجه. فقد قام النبي محمد صلى الله عليه وسلم بجميع أوامر القرآن الكريم واجتنب جميع نواهيه. لذلك فإن هذا الكتاب سوف يذكر الصفات الحميدة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم مباشرة، حتى يجتهد المسلمون في التحلي بها، لأن التحلي بأخلاقه الحميدة لا يمكن أن يتم إلا بمعرفتها. الشخصية النبوية ورد في حديث شمائل الترمذي رقم 215 ذكر بعض الصفات التالية: كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبدو قلقا دائما، لأنه كان يقضي وقتا طويلا في التفكير في الآخرة ومصير الداعي، وكان دائما غارقا في التفكير، ولهذا لم يكن يبدو مرتاحا تماما. وعندما كان يتحدث بوضوح وبطء حتى يسهل فهمه، وكان يتحدث بإيجاز ومعنى، وكانت كلماته القليلة تحتوي على بحر من المعرفة. وفي الواقع كانت هذه إحدى المعجزات التي وهبها الله تعالى له. ويؤكد ذلك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 1167: لم يكن النبي محمد صلى الله عليه وسلم سريع الغضب ولا يسب أو يعيب الآخرين، وكان دائما شاكرا لجميع نعم الله تعالى حتى لو بدت صغيرة. ولم يكن ينتقد الطعام قط، ولم يكن يغضب أبدا من أمور الدنيا، ولكنه كان يغضب غضبا شديدا عندما تتعدى حدود الله تعالى، ولكنه حتى في هذه الحالة كان عادلا رحيما. وكانت ضحكة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ابتسامة. وفي حديث موجود في شمائل الترمذي رقم 227 أكد النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه كان يمزح أحيانا، ولكنه كان صادقا دائما. ومن المؤسف أن بعض المسلمين يعتقدون أنه من المقبول الكذب الصغير الذي يسمى الكذب الأبيض، ولكن هذا ليس صحيحا. يجب تجنب كل الكذب، لأن القرآن الكريم لعن الكاذبين. سورة آل عمران الآية 61: وأن يجعل لعنة الله على الكاذبين. في الواقع في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2315 أعلن النبي محمد صلى الله عليه وسلم 3 لعنات لمن يكذب وهو مازح. إذا كان هذا هو الحال بالنسبة للكذب وهو مازح، فهل يمكننا أن نتخيل عواقب الكذب وهو يخدع الآخرين؟ من لم يكذب حتى وهو مازح قد وعد بقصر في وسط الجنة. هذا مؤكد في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4800. كان من حسن خلق النبي محمد صلى الله عليه وسلم حرصه على عبادة الله تعالى. على سبيل المثال، هناك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 7124 ينصح بأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاة تطوعية طويلة في الليل حتى تتورم قدماه المباركتان. وعندما سئل عن هذا أجاب ببساطة أنه يريد أن يكون عبدا شكورا. ورغم أن هذه العبادة الحرة لا يتوقعها المسلمون، إلا أن كل شخص يجب أن يجتهد حسب قدرته لإثبات امتنانه لله تعالى.
وأفضل وسيلة لتحقيق ذلك هي استخدام كل نعمة مثل القوة البدنية وفقا لتعاليم الإسلام. إن التواضع العظيم الذي اتصف به النبي محمد صلى الله عليه وسلم معروف جدا، وهو سمة أساسية من سمات العبودية الحقيقية، وعكسه أي الكبرياء سيكون سببا لدخول المرء النار حتى لو كان يملك منها مثقال ذرة. وقد تأكد هذا في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 265. لقد أظهر النبي محمد صلى الله عليه وسلم التواضع طوال حياته المباركة. على سبيل المثال، هناك حديث موجود في شمائل الترمذي رقم 315 ينصح بأنه زار المرضى بغض النظر عما إذا كانوا فقراء أم لا، وكان يحضر الجنازات ويقبل دعوة الجميع وخاصة الفقراء. وعلى مر التاريخ كان أولئك الذين يمتلكون الكبرياء ينظرون إلى هذه السمات بازدراء دائما، ولكن الإسلام يعلم المسلمين أداء هذه الواجبات وغيرها لأنها قد تكون سببا لدخولهم الجنة، وقد نصح بذلك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 2374. وهناك حديث طويل موجود في شمائل الترمذي رقم 319 يسلط الضوء على تواضع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبساطته. ويجب أن نضع في الاعتبار أن البساطة جزء من الإيمان وفقا لحديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 4118. وكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما كان في المنزل يقسم وقته إلى 3 أجزاء. الأول مخصص لعبادة الله تعالى، والثاني مخصص لأداء حقوق أفراد عائلته، والجزء الأخير كان لنفسه أي للراحة. هذا الجزء الأخير قسمه إلى نصفين وخصص نصفه لعامة الناس وحاجاتهم. كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقضي دائما احتياجات الناس حتى لو وضعوا نفسه في محنة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخاطب الناس على قدر علمهم، ولا يناقش إلا ما ينفع الناس، وكان كلما اجتمع الناس عنده لا يناقش إلا ما ينفعهم ويتجنبون الكلام الفارغ. وكان الناس يخرجون من مجلسه وقد تعلموا شيئا جديدا نفعهم. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليتكلم إلي بالكلمة المفيدة للضرورية، ويكره الكلمة الفارغ الذي لا معنى له. وكان كلمة يزورها الشعر للراحة وللترحاب. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحترم الجميع ويتجنب إيذاء لآخرين بأي شكل من الأشكال. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهتم دائما بشؤون الآخرين ويسعى إلى إصلاح مشاكلهم، ويثني على الأعمال الصالحة ويشجع عليها، ويشرح الآثار السلبية للأشياء السيئة ويسعى إلى إزالتها. وكان يتبع الطريق الوسطي ويتجنب الإفراط في السلوك والكسل ليكون قدوة مثالية للبشرية. إن أفضل الناس عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو من يحب الخير للآخرين ويسعى في مساعدتهم. وكان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبدأ ويختم أحاديثه ومجالسه بذكر الله تعالى. وكان إذا حضر مجلسا جلس حيثما كان هناك مكان لما يسبب أي إزعاج للآخرين، لكن أينما جلس هو رأس المجلس ومركز. وكان يؤدي دائما حقوق من التقيهم ويجلس معهم. وكان كلا الشخص يعتقد أن لنبي محمد صلى الله عليه وسلم هو أكثرهم كرامة. وكان لنبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يترك الحديث إلي إذا حقق له ولطرف لآخر طلبه على النحو الذي يرضيه. وكان يقضي دائما احتياجات الآخرين. وكان يعامل الناس دائما بصدر رحب. وكان كل الناس متساوون عنده في حقوقهم. وكان يحرص على أن يكون كل إنسان في مكانه.